Bon, maintenant, on a le cours. تحاورنا مع الطلبة لابد نحتوي كل الصعوبات تاع لو كور ستاتيك. كاين لو فوروم، لو تشات، لو سيونس لايف et l'interaction avec Google Meet par exemple. هنا هذه الطريقة اسمها هنا قدمنا الدرس، ما هنا راهي لا فاز ولا نقدروا نقولوها l'étape d'enseignement. Maintenant, on passe à l'étape d'évaluation des étudiants. معناتها الطالب هذا لازم نديروا له une évaluation، نديروا له تقييم. Bon, التقييم كاين trois possibilités في موديل. La première, c'est le test. تعرفوه بكل، c'est le quiz. D'accord? Le quiz, bon, je vais vous le dire, bon, étape par étape. Par exemple, هنا راني في الموديول de test تاعي. قلنا هنا عندي un forum، عندي des séances pourquoi pas en live، يقدروا يكونوا en différé، مسجلين enregistrés par exemple. Ou par exemple, après avoir terminé le chapitre, ماذا بيا نقيم الطالب اسكو فهم الشابيتر هذا ولا ما فهموش. كاين دوز اوبجيكتيف هذا لو تيست. اول اوبجيكتيف هو لوتو ايفالواسيون، التقييم كيف يقولوا اوتو ايفالواسيون، معناتها التقييم الشخصي، ولا سما الطالب يقيم نفسه بلا ما يقول له الاستاذ فهمت ولا ما فهمش، سما اسكو الشابيتر هذا فهمه ولا ما فهموش. بلا باغ اكزومبل في لو تيست ما داش علامه مليحه ولا علامه اللي هو يعتبرها مليحه، يقدر يعاود يقرا الشابيتر مليح، لا يقدر يبوزي دي كيستيون في الفورم. معناتها هذا لو تيست هذا راح يخلينا نيفاليو سوا حنا الاستاذ يفاليو الطالب ولا الطالب يفاليو نفسه بعد. فوالا لو تيست هذا زي ما حيكون، فوالا سي هو عباره عن كويز. الكويز vous allez voir, bon, on va dire par exemple نسميه تيست ولا كويز كما حبيتوا، تيست du chapitre 1. تمدوا une description bien sûr، تقدروا تمدوا لو طون وقتها تفتحوا لو تيست وقتها تقتلوه. لو طون ديسپونيبل تقدروا باغ اكزومبل تقولوا باللي التيست هذا ما لازمش الطالب يفوت 30 دقيقه ولا 10 دقائق. تقدروا لهنا تمدوا ان ديلي سوبليمونتير، وشنو من بعد تقدروا تعطيو له علامه كون باغ اكزومبل يعقب التيست اون روتار، تقدروا تبيناليزيو. تقدروا ديفينيو لا نوت ماكسيمال. وكاينه اسمحوا لي برك، كاينه واحده اوبسيون دو ريليكتور. فوالا تقدروا الطالب ابري ما يعقب لو تيست تقدروا تعطيو له اون فاصون باه يشوف اسكو عرف يجاوب ولا ما عرفش يجاوب. دو فاصون دوك نشوفوا اكزومبل ميلونج، تقدروا تميلونجيو لي كيسيون باه كل ما يدخل الطالب ما تجيش كيما الطالب الاخر، سي نفس الاسئله بصح بعترين. تقدروا ديروا نومبر دو تونتاتيف اوتوريزي، باغ اكزومبل يقدر يعقب التيست دو فوا برك، ولا هنا بيان سور تقدروا تخيروا لا موين تاع لي دو تونتاتيف، ولا لا بلو اوت ولا لا بلو باس ولا لا بروميير لا ديرنيير اكسيتيرا. و bien sûr نقدر ندير revenir et créer le test. Sachant que le test, voilà, le test a été créé. Quand on ندخل le test, لازم نحط plusieurs, il faut mettre plusieurs questions. معناتها le test تاعنا هو عبارة عن مجموعة من الأسئلة. Bon, ندير modifier le test منا ولا منا l'administration du test. ولا هنا نقدر نajouter des questions. Bon, كاينة des questions aléatoires. Ou là, une question تكريوها دركا، ولا تجيبوها من la banque de questions. Parce que la banque de questions هذه، imaginons في le module تاعكم vous préparez pour le chapitre 1 تبريباريو par exemple 100 سؤال، وتوليو تخيروا من 10 من la banque de questions وتحطهم في التيست هذا. ولا تقدروا تقولوا اعطيني 10 من 100 de manière aléatoire، باه هو يعطيكم des questions aléatoires وكل طالب تجيه اون كيسيون. هذه ايفيتي جو بروبوز باسكو ما كانش ليكيتي، معناتها كيف يقولوا ليكيتي
معناتها قادر طالب تجيه سؤال سهل والاخر يجيه سؤال صعيب، ولا هنا ما احترمناش ليكيتي ولا كيف تسميوها المساواة ولا. بون لهنا جو بو كريي اون كيسيون. لهنا لافونتاج تاع مودل واللي ما شفتوش في نوتر بلاتفورم باسكو جو كوني با مال دو بلاتفورم ميم جوجل كلاس روم ما عندوش هاد لا ديفرسيتي تاع لو تيب دو كيسيون بوسيبل. Vous remarquez qu'il y a une dizaine ou une quinzaine de types. Un choix multiple, vrai, faux, appartient, réponse courte. نقدروا حتى نديروا glisser, déposer sur le texte, sur une image, etc. etc. معناتها c'est très riche. Bien sûr, هنا généralement حنا نستعملوا le QCM, ce qu'on appelle les questions à choix multiples. هنا نقدروا نمدوا par exemple نسميه QCM1. Là, c'est juste le nom de la question. Ou non, c'est le texte de la question. Par exemple, je sais pas, non, quelle est la superficie de l'Algérie, par exemple. Non, mais il y a مساحة الجزائر. Voilà. Là, نقدروا تقولوا la note par défaut تاع la question. Par exemple, là عندكم نتوما 10 أسئلة. تقدروا تمدوا coefficient تاع الكيسيون. Par exemple, تقولوا هذه عليها 3 والاخرين عليهم زوج وكاين عليها وحده اكسيتيرا. نقدروا نمدوا ان فيدباك جينيرال. باغ اكزومبل كون طالب يغلط دوك نحكيو على الفيدباك من بعد خير احسن. نقدروا نقولوا كاين بليزيور ريبونس ولا اون سول. نقدروا نقولوا النيميروتاسيون دو شو دي شوا. نقدروا نقول 2 مليون اي كالك. نقدروا نقولوا 3 millions, par exemple. On va donner juste des exemples. On va 4 millions. Bon, on a mis les réponses possibles. On a dit la note comme choix multiple de la 100%. هادو يكونوا 0%. Bien sûr. Ou là, aucun. Bon, il y a aucun. 4 millions, aucun. Voilà, الآخرين ما نعمرهمش. C'est les réponses possibles. كاين لو فيدباك هذا معناتها واش معناتها كون طالب يغلط ويمد 3 مليون لهنا تقدر تقول له فوالا باغ اكزومبل فيدباك تقول له لا سوبرفيسي ماشي دو كندا معليش كندا اللي فيها مي دو 3 مليون معناتها لهنا تمدوا له ان روتور ولا ان روتور سور لا موفيز ريبونس. هو خير 3 مليون تقدر تقول له نو 3 مليون سي تاع كندا. تسمى هنا تقدروا زعما تمدوا ان فيدباك تاع الكي سي ام تاعكم ولا تمدوا ان فيدباك جينيرال قال l'Algérie مثلا l'Algérie est le plus grand pays de l'Afrique par exemple. Là ça donne des feedbacks généraux. Voilà, on dit enregistrer modification et continuer. Voilà, dire enregistrer. هاي خرجت لي لا كيسيون. هنا نقدر نمدوا لا نوت ماكسيمال تاع كيو سي ام تاع لو تيست بكل ب 20 على 20 وهذا نمدلو كوفيسيون. باغ اكزومبل نمدلو كوفيسيون 2. فوالا دير اونطري ونمد اون اوتر كيسيون نمدلها 1 اوتوماتيكمون غادي توليك شغل عليها 13 والاخرى عليها 7. تسمى تمدوا دي كوفيسيون دو كيسيون. فوالا. ولا هنا كون نسيو نعقبوا لو تيست. الطالب حتجي هكا باغ اكزومبل يجي موديفي الموديول دو تيست يهبط يدخل تيست دو شابيتر 1 يدير فير لو تيست يجيه لو تيست باغ اكزومبل خير كيما قلنا 3 مليون ندير تيرميني لو تيست نقولو تو انفويي تيرميني معناتها جو فاليد. ولا انا قال لي نو تغلط لا سوبرفيسي دو كندا اي 3 مليون. تسمى هنا هذا هو لو فيدباك اللي قلت لكم عليه. فوالا. Ou le feedback général, votre réponse est incorrecte. L'Algérie est le plus grand pays de l'Afrique. Maintenant, c'est une façon de faire un test, bien sûr, on va dire sophistiqué ou bien fait. Allez, en ce qui concerne le test. Le test qui m'a dit, pour résumer le test, c'est soit l'USAD, il استعمل le test en tant qu'évaluation de l'étudiant, évaluation continue, ou là, il استعمله comme auto-évaluation pour l'étudiant. معناتها يخلي الطالب يفاليو روحو باه يعاود الدرس ولا ما يعاودش.
وبيان سور ما يعتبرهاش الاستاذ في لا نوت فينال تاع الموديول، ما يدخلهاش في ليفالواسيون. L'inconvénient, bien sûr, لازم نحكيو على les inconvénients. L'inconvénient تاع التيست سي كو يقدر الطالب ما يعقبش هو، ولا يقدر يروح يدير دي ريشيرش في جوجل ولا في اون فادير في الانترنت بور تروفي لا سوليوشن. هنا سما كاين un certain on va dire un certain niveau de confiance entre l'étudiant et l'enseignant وين سما هنا il faut que الاستاذ يدير confiance في الطالب باه يخليه يفاليوي روحه ولا هو يفاليوي. تسمى هذه هي لا ليميت ولا لانكونفينيون تاع لو تيست، فيو كو ما نقدروش نعسو كيما في لا سال، ما نقدروش نعسو الطالب اسكو قاعد يخدم وحده ولا قاعد يعاون فيه كلكان دوتر ولا لا ماشين تاع انترنت. هذا لو تيست généralement on le fait au niveau en fin de chaque chapitre qui va servir comme évaluation continue. Qu'est un autre, ce qu'on appelle le devoir. Le devoir, c'est quoi? On va le voir. Généralement, le devoir, deux à trois par semestre ou le module. Imaginons que la semaine, par exemple, le 8 mars, eh ben, j'ai ajouté un devoir. Le devoir, c'est quoi? هو généralement تمدو exposé ولا تمدو un homework ولا un travail au lieu يديرو في la salle comme رانا à distance. Eh ben تقدروا تمدو له un travail à faire, un énoncé وتعطيو له un délai. Généralement le délai تعطيو له par exemple 15 jours ولا une semaine والطالب يخدم الهومورك تاعو واللي يخلصوا ou déposer. Maintenant, on va dire, c'est une activité qui permet aux étudiants de déposer un devoir. Imaginons le devoir de mi-parcours. Par exemple, devoir de mi-parcours. On peut donner une description, bien sûr. C'est pas ou là, on peut donner l'énoncé, fichier supplémentaire. Soit تكتبوا لهنا النص تاع الهومورك وشنو اللي هنا راح يكون دو اتش تي ام ال، سمعنا تقدروا ديروا ترجعوه قرا تكبروه اكسيتيرا، مي ما تقدروش تحطوا حوايج سوفيستيكي ماشي كي الوورد والبي دي اف. ولا تقدروا تحطوا ان فيشي كاريمون بي دي اف تسجلوه ولا وورد ولا اكسل. باغ اكزومبل هنا بور لاناليز دو دوني تقدروا تعطيو لهم فيشي اكسل وهو تقولوا له رسم منحنيات اكسيتيرا اكسيتيرا. تحطوا الهوم ورك تاعكم لينونسي، تعطيو له une date limite. Par exemple, ما لازمش يديباسي تيل دات، اسمها ديدلاين. تقدروا تمدوا اسمها لهنا سي ديبي تاع لو ديبو. باغ اكزومبل تقول له بدا حط من 8 مارس حتى 30 مارس. فوالا. ولهنا تقدروا تعمروا بزاف حوايج. بون بيان سور كاين فيدباك، nombre maximum de mots, nombre de maximum de fichiers à remettre. Par exemple, on a تقول له حط لي un seul fichier. تقدروا تمدوا la taille à ne pas dépasser باه ما يتقلش la plateforme 1 méga par exemple. Et bien sûr il y a d'autres critères. نديروا enregistrer. Vous allez voir. هنا واش حيصرا؟ فوالا هاو لو devoir تاعي demi parcours. كون انا هو الطالب ندخل تخرج ليه هكا. بيان سور كوم انا هو الاستاذ يعني نقدر نكونسلتي تو لي ترافو رومي. شكون اللي حط قدا عندي بارتيسيبون كوم انا هنا مانيش مانسكريفي اوكان ايتوديون. كون يكونوا عندي 100 ايتوديون يكتب لي هنا 100، كاين 20 اللي يرجعوا وكاينين باغ اكزومبل 15 اللي مازلت ما ايفاليويتهمش باسكو جو بو ايفاليوي هنا بعد. فوالا. بيان سور الطالب واش حاجيه تجي هنا وين يحط نقولوا لو روتور تاعو الفيشي اللي لازم يرجع يحطو هنا. وانت تقدر انت اون طون كونسينيون تقدر تكونسلتيه. ولهنا حتكون ايفالواسيون manuelle parce que le test c'est une évaluation automatique.
تسمى انت تبريباري لو تيست، تبريباري لي فيدباك تاعك، والماشينه اللي حتخدم، الماشينه اللي حتمد لا نوت. مي هنا سي لونسينيون، اونيكمون لونسينيون اللي يقدر يفالوي مانيوالمون، يشوف الفيشي بار فيشي ويمد لا نوت مانيوالمون، تسمى هو اللي يكتب لا نوت. هذا سي لو دوفوار، هذا هو اللي جينيرالمون حنا نسميوه اكسبوزي ولا نسميوه هوم ورك اكسيتيرا. هذه اللي في البريزونس، ميم في البريزونسيال كنا نستعملوه. وشنو كان يجينا عن طريق الورق ولا يجينا بار ايميل بور لي جون اللي يبعثوا بار ايميل، كنا نريكوبيريهم بار ايميل ونيفاليوهم بار ايميل. هنا بوركوا با يوتيليزي لا بلاتفورم. فوالا هذا سي لو دوفوار. شفنا لا ديفيرونس. دركا لاتوليي كاين نوتر اسمه لاتوليي. لاتوليي هذا لافونتاج تاعو سي كوا؟ اون با كريي ان اتوليي بور فوار. تشوفوا هذا شويه معقد بور لانستون، بوتيتر دوك نعته لكم مي حيجيكم شويه معقد. لاتوليي هذا جينيرالمون في بون هو في الخارج ولا ميم نورمالمون حنا تاني اللي نقولوا سي ان اتوليي ولا ان ورك شوب. جينيرالمون نكونوا في مجموعه ان جروب صغير تاع اون ديزان دو بيرسون، نديروا ان اوبجيكتيف معناتها ان ترافاي افير باغ اكزومبل ان اكسبوزي. كل واحد يدير اكسبوزي على ان سوجي باغ اكزومبل، نمدو ان ديلي. وجينيرالمون في لاتوليي في لو موند اونتيي واش نديرو زعما سي كو الطلبه ولا اساتذه يفاليو بعضهم، معناتها با فورسيمون الاستاذ هو اللي يفاليو الطلبه، تسمى قادر الطلبه يفاليو بعضهم. باغ اكزومبل الاستاذ واش يولي يدير هنا في لاتوليي، يولي يريكوبيري لي هوم ورك هذوك ويولي يمد الطالب فلاني طالب اكس يقول له راح يفاليويك طالب ايكغيك، وطالب ايكغيك حيفاليويك زاد، وزاد يفاليويك ام اكسيتيرا اكسيتيرا. C'est comme si on va simuler un atelier en présentiel. Parce que l'atelier en réalité, c'est quoi? Comme je comme dire généralement, sous forme de U ou de O. On essaye de dire un travail, on travaille, on joue بعضنا, on évalue بعضنا, etc. هنا on va dire la centralisation تاع l'évaluation. هنا معناتها الطالب راهو تيفاليوي اون مود ديسونتراليزي، هو يقدر يفاليوي ويقدروا يفاليوه. فوالا نكتبوا اتوليي باغ اكزومبل ايسي ديروا اون ديسكريبسيون بيان سور. لهنا فوالا ايفالياسيون كوميولاتيف، تسمى تقدروا ديروا بليزيور زيتاب وين كل واحد يحط لو تروك تاعو، يحط لو ترافاي تاعو نعطيو له 50%. باغ اكزومبل هنا نقدروا نعطيو له 30% بروسيسوس ديفالياسيون اكسيتيرا. دوك تشوفوا هنا برك هو معقد هو على كل حال وفيه بليزيور شوز. جي اسي دافونسي برك بان نعطي لكم لي فاز. جو با ديجا ما قبليش نوت بور باسي باغ اكزومبل نقولوا 10 نوت بور ريوسير 10. هنا كون يحط واحد ان ترافاي عنده 50% من لا نوت وهنا عنده 30%، نقدروا نحطوا 50 ثاني بالمئة. Voilà. Enregistré. Vous allez voir juste comment ça donne comme résultat. Voilà. حتعطي comme phase de mise en place. معناتها الأستاذ واش يدير؟ Il va donner une introduction à l'atelier. يمد les instructions pour la remise des travaux. معناتها يقول لهم ما لازمش تديروا en binôme، لازم هاو ديلي، لازم تبعثوا فيشي بي دي اف مش وورد، لازم اسمع هنا يمد les instructions تاع les travaux. On va préparer le formulaire d'évaluation معناتها باسكو مش هو اللي حيفاليوي، تسمى لازم يبريباري شغل الورقه فيها ولا طريقه كيفاه لي زيتيديون يقدروا يفاليويو لي زوتر زيتيديون. بيان سور هنا لازم يعمر هذه ويمد لي زاسبي ويمد لي بوين اكسيتيرا. خاصنا ما كان نديروهم هنا. نحكي لكم برك لي فاز دو روميز. هنا قداه لازم يرجعوا وقداه يرجعوا قداه تريبيو لهم دي نوت. ومن بعد هنا لا فاز ديفاليواسيون، فاز دو نوتاسيون دو ليفاليواسيون، اسكو عرفت تيفاليوي ما عرفتش تيفاليوي، ومن بعد تقدر تقفل لاتوليي تاعك.
سمعنا لي remarqué. C'est un devoir mais sophistiqué. وين déjà الأستاذ مش هو لو سول اللي ييفالوي، قادر الطلبة ييفاليو بعضهم. نقدر نيفاليوي ليفالياسيون بعد، تسمى كون طالب اكس ييفاليوي طالب ايكغيك، نقدر انا كاستاذ نيفاليوي طالب اكس نقول لك ما عرفتش تيفاليوي طالب ايكغيك. تسمى سي ان بون il est sophistiqué. تسمى c'est une façon de d'évaluer ونعلم الطالب كيفاه يقيم عمل ان اكسبوزي ولا ان اكزرسيس ولا اوتر شوز. تسمى هنا عندها ان دوبل اوبجيكتيف، هو يخدم يفاليو واحد اخر، وهو يقدر يفاليو خدمه تاع ناس خلاف. وهذه بيان سور بكم على بالكم نتوما كاساتذه عندها ان سارتان بينيفيس. الطالب اللي يشوف خدمه تاع واحد اخر قادره تعلمو اكثر من اللي يكون يخدمها وحده، باسكو يشوف النقائص، يشوف حوايج دارهم الطالب الاخر وهو ما دارهمش، ما يعرفهمش، اكسيتيرا. سي اون سورت ان اكسبوزي، باسكو خي الاكسبوزي الطالب اللي يقدم اكسبوزي خي راح يتعب ويبريباري الاكسبوزي، ولو جور جي مثلا نهار يجي يقدم الاكسبوزي راح يقدموه لعده طلبه، راح يديروا بريزونطاسيون، والطلبه هذوك اللي يحضروا رايحين يتعلموا من الاكسبوزي تاع الطالب. سما هنا شكون يتعلم الطالب اللي يقدم، وتعلم الطالب ثاني اللي يحضر الاكسبوزي. فوالا هادو سي لي ميثود ديفالواسيون. سي فري داونا شويه وقت مي سي تري امبورطون. داكور بيان سور يون ا دوتر مي هادو هما لي بلوز امبورطون ا مون افي. فوالا.